مجموعة من حصص المراجعة مع أساتذة في مختلف المواد. راديو باك، موعدكم السنوي للاستعداد للبكالوريا. راديو باك. راديو باك. أهلا وسهلا بكم في راديو باك 6:06 على موجة إذاعة الشباب. بتأخير طفيف نبدأ اليوم في حصة المراجعة متاعنا راديو باك، والحدث الرياضي والأحداث الرياضية هي اللي فرضت هذا إن شاء الله استماع طيب للجميع. إذاعة شباب كما عودتكم تواصل معكم المراجعة لمختلف المواد، مواد البكالوريا. كنا بدينا هالرحلة منذ نهار الاثنين 8 ماي وباش نوصلوها حتى نهار الجمعة 26 ماي مع مجموعة من الحصص اللي تعنى بمراجعة مواد البكالوريا. كل جمعة معدل 5 مواد من نهار الاثنين لنهار الجمعة هذه الموعد الثالث اليوم معاكم بعد ما رجعنا مادة الفيزياء نهار الاثنين ومادة الاقتصاد البارح. اليوم نراجعوا مع بعضنا مادة التصرف. راديو باك ليكم انتم التلامذة اللي يسمعوا فينا، هما اللي نجموا يأثوها بأسئلتهم باستفساراتهم بالحاجات اللي ما فهموهاش. كيفاش؟ الطريقة سهلة برشا، ينجموا يطلبونا على 71 844 411 ويخليوا المهمة نتاعهم واحنا اللي نطلبوهم. يلقاو صوت مزيان برشا. دايوغ نسرين هي اللي تستقبل مكالماتكم الهاتفية وتستقبلكم. كان ما تحبوش تكلمونا ميسالش، عندكم 2 باج فيسبوك مش واحدة، 2. الباج الفيسبوك الأولانية هي راديو باك الصفحة متاع البرنامج متاعنا، والصفحة الثانية هي الصفحة اللي تعودتوا عليها، صفحة إذاعة الشباب راديو جون تونيزي باج اوفيسيال. وعلى الاثنين تنجموا تكتبوا لي كومنتير متاعكم على لي بوست اللي ديجا موجودين واللي تعلقوا بحصة اليوم، تطرحوا الأسئلة متاعكم واحنا نجاوبوكم عليها. احنا مش انا باش نجاوبكم عليها بالطبيعة، ثم أستاذة سعيد جدا باستقبالها اليوم هي الأستاذة ندى زغدودي. عسلامة مدام. عسلامة. أهلا وسهلا بيك. عايشك. رجعت المؤسسة الإذاعة التونسية بعد ما كانت اسمها الإذاعة والتلفزيون التونسية بعد سنوات كبيرة. هذا الكل حكيناه في الأوف، ما نعرفش باش نعاودوا نحكيوه تويكا. أستاذة أولى مميزة منذ سنة 1999 وتدرس حاليا بمعهد علي الدعاجي بالمرسى. تلامذتك يقولوا عليك صعيبة شوي شوي؟ شوي. Il faut être sévère quand même, mais bon, avec le respect, ça se passe très bien. الحمد لله. مع مدام ندى ان شاء الله يكون بعد شوي حاضر معنا الدكتور عماد الرقيق الأستاذ أو الطبيب النفساني، ينجم يجاوبكم على الأسئلة اللي تتعلق بالصعوبات وإلا الحاجات اللي مقلقكم من بينها، كيفاش تقسموا وقتكم، كيفاش تتجاوزوا الخوف متاعكم، كيفاش تتجاوزوا الرهبة متاعكم، كيفاش نجموا ترقدوا مليح، انسي دو سويت من الأسئلة اللي تنجم تخطر على بالكم. داير هو خلط بحدنا الدكتور، مرحبا به، وباش يكون حاضر معنا في النصف ساعة الأولانية فقط. دونك كان عندكم أسئلة ماذا بكم تو سويت ابداو اكتبوا لنا على لي باج اللي كنت نحكي فيهم بكري شوية، وإلا اطلبونا على 71 844 411 بالطبيعة. دو طون طون هاو كنسمعوكم غنايات اليوم يقترحهم نزار الورتاني في الإخراج متاع الحصة، كما قلنا نسرين في التنسيق متاعها. حتى الأمور الكل في نصابها. مرة أخرى نجدد التحية لمدام ندى زغدودي. أهلا وسهلا بك مرة أخرى مدام. ميرسي بوكو. عايش. ألوغ هالمادة كيفاش نجموا نقدموها، وقتاش تتعدى؟ بالطبيعة نعرف هذوما دي ديتاي للتلامذة متاع المادة هذه، لكن احنا خلينا نزيدوا نحطوا الحكاية في إطارها. Alors بالنسبة لمادة التصرف, l'épreuve aura lieu le lundi 12 juin. Donc durant la deuxième semaine, le bac s'étale, donc les épreuves du bac ils vont s'étaler sur 2 semaines. Donc ils auront un week-end باش يزيدوا يحضروا. Voilà, قبل مادة التصرف. L'épreuve elle commence à 8h pour finir à 11h30. Bien sûr coefficient 4 في الباك التصرف هي والإيكونومي. alors نحب نحكي لك على اي معناتها ليبروف هي بيدها ليبروف شنو فيها بالضبط. Il y aura 2 parties. Donc la première partie sur 5 points, elle portera, elle va être sous forme de 2 exercices, 2 exercices complètement indépendants. ينجموا يكونوا 3 points 2 points ولا 2,5 donc ça dépendra. Donc شنو باش يعطيو. Alors, il faut insister, il y a 2 exercices indépendants. L'élève peut commencer ou bien par l'exercice 2 ou bien par l'exercice 1
cela dépend donc هو شي يشوف donc باش يقرا هو les preuves الكل باش يقرا les données الكل oui, il décide. Normalement, il commence par les exercices les plus faciles. Généralement, la partie l'oulaniya, هي تكون أسهل من la deuxième partie. باهي. Alors, sur 5 points, هذه la partie l'oula. Pour la deuxième partie, donc, elle sera sur 15 points. Alors, تنجم تكون sous forme de 3 dossiers, 4 dossiers, donc cela dépend de كل مرة كيفاش تجينا l'épreuve. Par contre, donc, هذه la partie الثانية باش تكون les dossiers باش يكونوا dépendants. Il y aura une introduction pour introduire l'entreprise, son activité commerciale ou industrielle, quel est l'objectif donc qu'on vise dans la deuxième partie. هذا الكل باش يلقاه التلميذ في l'introduction. Donc il faut bien lire l'introduction, خاطر هي اللي باش تحكي لي شنو هي la matière première utilisée, شنو هي qu'est-ce qu'il fabrique comme produit et quel est son objectif. Est-ce qu'il veut par exemple augmenter une part de marché ou atteindre un taux de rentabilité précis. Donc la problématique l'élève va la retrouver dans l'introduction de la deuxième partie. Ensuite, cette deuxième partie, elle va être divisée en 3-4 dossiers. Donc, qui porteront bien sûr sur les différents thèmes étudiés durant l'année. On a 5 chapitres essentiels dans le programme bac. Donc les élèves vont retrouver ces 5 parties. ينجموا يلقاوهم الكل ينجموا يلقاو معناتها une partie بركة منهم. Donc ça dépend معناتها كل مرة كيفاه. Généralement, donc toute entreprise, elle va acheter, produire et vendre. Donc on imagine اللي باش تكون موجود la partie approvisionnement, la partie production, la partie commerciale. Ou bien sûr, pour chapeauter tout ça, donc l'investissement et le financement, la partie gestion financière qui est موجودة ديما كي ما تغيبش معناها في دفورات الباك ديما. نشوفوا تحضير زاد للجيستيون فينانسيير على خاطر تاخذ حيز زمني طيب وعندها النوت نتاعها. نوت ماتيير دو نوت والا لا جيستيون؟ ماتيير دو نوت. باهي وماتيير دو باس. الاثنين. سؤالي باش يكون للدكتور المره هذه. عسلامة دكتور اهلا بيك. ماتيير دو نوت هي صعيبه الجيستيون. ماتيير دو نوت هاي قالت لك ماتيير دو نوت خي خويا. ماتيير جيستيون والايكونومي صعب معناها اصعب كيما المات والفيزيك. ممكن معلوماتي غلط. شو معناها صعيبه هي؟ لا معناها سي دي ماتيير دو باز كيما المات والفيزيك. ماتيير دو باز. ماتيير دو باز سي اون ماتيير كونسيستانت. اهم ماتيير la plus importante. Parmi les matières les plus importantes pour ne pas déranger. شنو حكايتها هي؟ Il y a un ensemble de formules. Où ces formules-là, il va falloir les commenter. Il ne suffirait pas de retrouver un résultat pour avoir sa note. Il va falloir interpréter, commenter. وشوفنا au cours de l'année donc les commentaires الكل par rapport aux différentes situations que l'entreprise peut vivre. دونك كلمة صعيبة ما توجهيش اللي يخدم يلقى. ديما يوزعوا هما معناها النقاط باش نعاودوا نقولوا اللي هو الباك اللي ليف مويان اللي عنده عكس يوزعوا حتى الكوفيسيون يوزعوا فيهم بطريقة عادلة. لا حبيت معناها بما انه حلينا القوس نتاع الماتيير دو باز ولا المواد اللي عندها كوفيسيون كبير اكيد التركيز يكون عليها برشا من التلامذة في التحضير. اما الاشكال وقت اللي يحس التلميذ روحه انه راتها انطباع ينجم يكون متفاهمين اما ينجم يقول لك انا بون حسب ما كنت نحضر في روحي كنت معمر باش ناخذ 18 و17 فينالمون ما ظهرليش كان باش نفوت في 8 ولا 9. كيفاش يلزموا يتصرف التلميذ مع وضعيات كيما هكا؟ طبعا هو كما قلنا المره الاخرى مثلا اذا كان هي مثلا ماده اساسيه كوفيسيون 3 ضرب 3 وناخذ زوز ولا 3 مواد اخرين نلقاو ضرب 3 عباره عن ماده اساسيه معناها كالجمعه ثانيه عبارة عادي فيها زوز مواد اساسية لكن هما ممكن فماش حسن جيستيون دو طون ولا جيستيون دو لومبلوا ولا دو بروغرام معناها بون قلنا احنا المره الحاسه الفارطه ما يلزمش الضغط برشا ولكن كذلك الاولياء ما يلزمش يكون فما اهمال معناها من العائله ولا تقاعس معناها نخليوه الوليد مش منظم ولا نجموا كان اولياء قارين يقفوا معاه في اللي بتيت ماتيير يذكروه ينظموا له بيروه ينظموا له بيتو. هذا نتصور زاد لو سيريو والنظام عنده دور زاد كذلك في انه عبد يبدا معناها بصيرته مفتوحه معناها وينظر الامور بوضوح مش يبدا بيرو داخل بعضه ومش لاقي الفرنسي ما عرفش عليه فين والعربي ما عرفش ورقه فين وكتباته فين. ننظموا له باللي نجموا نعاونوه
ساعة كان طلب هو يد المساعدة نعاونوه، كان ما طلبش نقولوا له مثلا كان بيتو فريمون ممكن البيرو ذاك خاص به باش يتصرف فيه، لكن كان بيتو داخله بعضها ولا المكان اللي يقرا فيه داخل بعضه برشا، نتصور هذا معناها يتسبب شويه تشتت الذهن. ماذا بينا نظام باهي معناها نرجع مرة أخرى لا ريغور نرجع مرة أخرى للماتير برانسيبال والماتير دو باز. هل أنه في التحضير يلزم يعطيها الماكسيموم دانتيغي، يعني ما يركز كان عليها هي وينسى الباقي، وإلا يعطيها شوية شوي؟ مدام انا نقول اللي الخدمه لازمها تكون مثلا لا ريفيزيون بالنسبه للجيستيون لازمها تكون بار اوبجيكتيف. انا شنو هما 5 شابيتر نجم انا en tant qu'élève معناها je me vois préparer 5 dossiers. chaque dossier باش نحط فيه le cours nécessaire. فهمت كان انا mon cours n'est pas complet j'essaie de le compléter ولا les lacunes اللي قعدوا لي معناها les notes mal prises etc. donc j'essaie de les compléter قبل ما نبدا période de révision. مع هالكور هذايا aussi نحط les fiches نتاعي. ça demande راهو gestion demande un travail continu depuis le début de l'année معناها هما مش باش نجي نهار révision je vais découvrir tout un programme. donc les fiches que j'ai déjà effectuées, les notes que j'ai pris, les séries d'exercices que j'ai travaillé, نجمو نعتمدوا على les devoirs qu'on a, les évaluations qu'on a passées en classe. c'est primordial علاش خاطر généralement في les annales في نلقاو des exercices ما نلقاوش معناها des études de cas. les études de cas هذوما وقتاش يديكوفر التلميذ l'étude de cas في les évaluations في les devoirs اللي نعديوهم surtout les devoirs de synthèse. donc خاطر في الباك باش يجي ان étude de cas مش باش تجي اون étude de cas plutôt. donc مش باش يجيه exercice معناها كيكا باراشوتي فهمتني. donc انا كان كل تلميذ il essaye de répertorier ينظم الباكيت القدم استاذ باكيت القدم ينجم يرجع لهم او فور اي مزور. دونك باش هو يتهنى وباش يهنيوه راهو كي باش يخدم الباك باش يلقى روحه معناها مش معناتها باش يلقى اسهل من اللي شفناه في وسط العام. هذا جو بو لو غارونتير فهمتني. معناها كان يخدم الدوفوار دو كونترول نيميرو 1 حنا on a passé deux contrôles et un synthèse durant le premier semestre et 2 contrôles ou un synthèse durant le deuxième semestre. généralement j'imagine les collègues الكل معناها كان باش ناخذ انا تلميذ ناخذ لي دوفوار هذوما الكل ونعاودهم je vais faire le tour de tout mon programme فهمتني. كي باش يجبدوا بعد دوفوار باك يخدموا باش يلقى روحه مرتاح حتى نفسانيا دكتور باش يلقى روحه مرتاح الاس فهمت. حتى الستريس هذاك البوا مثلا لا لوردور كيل سون او ديبي دو لا ريفيزيون تنجم تنحى. ودايوغ برشا راهم بداو يخدموا في لي باك يختاروا دي بارتي اللي هما باش يجيو في الباك بلون ولا اللي جاو قبل في لي دوفوار ديجا عندهم فكره معناها على هو كما يقول سي وليد كما يقول المثل نصف العلمي حسن السماع نصف العلم حسن معناها شطر النوت كي تعطي وذنيك بالكدا وتركز. تو انا هاني معناها دكتور طبيب ونتبع في الاستاذه بالضبط شنو قالت كل انسان يعمل معناها كيما نقولوا بورتفوليو هكا ولا استاذه ملف كلاسور ان كلاسور ملف ولا بواط فيها لي كور اللي هما دروس معناها اللي خذاهم بار شابيتر لي كور الكل ومن بعد لي فيش اللي عملهم هما لي ريزومي اللي عملهم هو ومن بعد تروازيامون لي سيري ومن بعد لي دوفوار اللي خدمهم في وسط العام خاطر هذوكم معناها كيما نقولوا اجور مع العام 2017 معناها نيو ومن بعد كان لازم لي سوجي دو باك القدم تبدا عنده بار ماتيير تبدا امور واضحه. كي نهار باش يراجع تك يحب يقرا الكور يلقى الكور قدامه يحب يقرا لي فيش يلقى لي فيش قدامه. كونت il va attaquer هو البيريود دو ريفيزيون il va se معناتها فيكسي لي زوبجيكتيف يقول انا توا هما كان عندهم حسن السماع اللي قلنا نصف العلم حسن السماع يطبقوا اللي قالت الاستاذ سهله ياسر. ناخذ ماتير بار ماتير بما فيهم من لي ماتير الاخرين ديما نركزوا عليهم نذكروا بهم المواد العربيه والفرنسيه والفلسفه هذوك الكل نعملوا خاطر برشا ناس تلقاهم ربما ما عندوش دي بابي مشكله ممكن ما عندهمش حتى كتاب ساعات ما عندوش كتاب تاع العام الدراسي. انا سكو جو كونساي توجور ا ميز élèves وحتى ا ميز enfants le fait de travailler avec des photocopies c'est lugubre c'est triste ما نخليش فوتوكوبي انا عندي من العام لاخر العام نستنى في البريود ريفيزيون باش نقراها. كتيبتي وفما الميموار فيزوال سي ترو امبورطون معناتها لو فيت ديكرير
d'écrire soi-même ses fiches, d'écrire soi-même son cours. هذاك déjà 50% اللي يكتب صحيح. شدينا ديجا معناها. هو حتى البارح ظهر لي الاستاذ قال راهو كي تعمل الفيش عباره قاعد تقرا قاعد تحفظ قاعد تستوعب 100%. لو فيت انك تعمل اون فيش معناها تلخيص هذاك الكتابه كما قلنا استعمل الذاكره البصريه واستعمل يديك وتركز مع الكور هذاك ديجا 50% معناها مش با اون كورفي. تو برشا ناس يقول لك شي بالك هذايا كورفي وتعب وليش نتعب في روحي، لا معناها عنده دور معناها مهم في الذاكره في الميموريزاسيون. ولذلك معناها زيد ناكدوا معناها النظام ولو سيريو وتنسيق العمل وفهمتني قد ما يكون منظم قد ما ينجم ينجح اكثر. تو برشا الاطباء مثلا علاش متميزين تلقاهم برشا عندهم موسين في معناها لوغو كيما نقولوا دو دوفوار بيان اكومبلي يسميو فيه معناها لوغو دو ترافاي بيان اكومبلي. هذاك علاش تو اذا كان ما ينجمش يعمل عمليه ولا يعمل حاجه لكن ماهوش دقيق وموسوس ويحافظ على الاشياء ويحفظ كل كلمه وكل نقطه وكل فاصل. ولذلك احنا زاد حتى التلميذ المتوسط والضعيف راهو النظام والانتباه عنده دور. تو والانتباه مش حاجه جراف معناها مش كي باش نقولوا احنا انتبه ولا كون سيريو ولا كون ديسيبليني اللي قلنا المره الاخرى با دو ريسيت سون ديسيبلين كون منضبط مش معناها راهو باش يعمل كرفي ولا باش يطلع في الجبل. هو انسان باش يجي يقوم الصباح يشد ورق ويبدا يقرا على روحه يشرب قهوه يشرب كاستي يعمل دوره فوالا صحيح يشانج دو ماتير الى التر يشانج دو ماتير ولا يعمل دوره يعمل دوره يشرب كاس ماء. فوالا باهي خليني نمشي للسؤال الاولاني اللي جانا من عند مستمعه اسمها الفتاه المنسيه. هي والناس وعندها حكايه بون في الاسم نتاعها فما منسيه والسؤال نتاعها زاد فيه اشاره للنسيان. سلام بربي نحب نسال كي نحفظ القواعد تاع جيستيون يكفي؟ ماهيش منسيه من برنامجنا الفتاه المنسيه هذيك برنامجنا متذكرها كل حاجه انا هوني كي تقول لي نحلوا الشابيتر باش نحلوا القوس نتاع الحفيظه. كي تقول لي نحفظ لي فورمول نتاع جيستيون هي معناتها durant les cours normalement احنا on ne parachute pas une formule. معناتها لا فورمول ديجا في الجيستيون تكون étudiée معناها ما يخلط التلميذ انا نمد له فورمول نكتبها له في التابلو كان ما فهمته منين جات. دونك هو ديجا لو فيت كونه يفهم منين جات الفورمول هذيك ديجا يفا لا ميموريزي. هذه حاجه. باش يروح للدار انا نقول لهم تلامذتي فيت معناتها اكريفي فو فورمول ميم سور لو مور كانت معناتها في الدار مش في الدار لا في الدار يكتبوا لور فورمول او فور اي مزور ا فورس دو معناتها فوار سي فورمول لا يتحفظوا. فهمتني المشكل سنه مازال اللي مش في الفورمول بيدا بيحفظنا الفورمول il faut savoir l'interpréter وانا ما نجمش لانتربريت لا فورمول كان ما نكون فاهمها. نعطي اكزامبل كان نحب هي راهي سور باش تفهمني. par exemple si on veut interpréter un ratio un ratio معناتها la division de deux grandeurs مثلا ناخذ الراتيو un ratio de rotation des stocks. Ratio de rotation des stocks, on va diviser les achats consommés sur le stock moyen. Qu'est-ce qu'il veut indiquer ce ratio? Donc ce ratio, il va être exprimé en nombre de fois. Donc il va exprimer la vitesse de rotation du stock. Et déjà le fait qu'on a équipe, je t'arrive la formule, ça m'a تفهم شنو تصلح. Durant l'épreuve, elle va calculer ce ratio-là. Je te le cas par exemple 4 fois. Elle aura à comparer le résultat par rapport au secteur et par rapport à la situation de l'entreprise l'an dernier. Donc c'est une comparaison espace-temps. تلامذة généralement نصلح ديما الباك il néglige حكاية الكومنتير alors que la note elle est moitié formule chiffrée et résultat ou moitié commentaire. معناها نجمو نجيبوا احنا غلطة تنجم تصير غلطة في الكالكول نيميريك اما الكومنتير نتاعها يكون صحيح دونك au moins هكا on garantit الكومنتير نتاعنا. Exactement, il aura la moitié de la note وقتها sur le commentaire. Donc il ne faut pas négliger le commentaire. حاجة أخرى pour le calcul quand on nous demande de calculer un ratio مثلا la formule chiffrée عندها note ou le résultat عنده note. Donc la formule théorique on l'a appris ok mais il va falloir écrire la formule chiffrée. Exactement. D'accord. دكتور قبل ما تغادرنا ميساج اعطينا شويه نصايح نزيدوا نذكروا بالنصايح نتاع البيريود دو ريفيزيون تويكا
اوفيسيلمون يظهر لي اليوم دخلنا في البيريود دو ريفيزيون هكا ولا ماذا؟ اليوم كملوا دونك باش تبقى لهم ماشيه ولا ماشيتين للليسي باش ياخذوا بعض ربما لي نوت ولا الوثائق الاداريه نتاعهم. عندهم باك انفو بيانتو لا سيمين بروشين. فوالا سينو اغلبيه الوقت باش يتعدى في الدار في الريفيزيون في الدار. كي نقول دار يعني تنجم تكون داركم تنجم تكون دار صحابك تنجم تكون الاثنين. بعض النصائح استاذ او دكتورنا باش تتعدى البريود ريفيزيون كما يلزم. والله اول حاجه هو التفاؤل، لازم الانسان يكون متفائل، لازم يكون الانسان يكون معناها واثق من قدراته، لازم يكون عنده شويه ثقه في النفس، مش معناها يكون ثقه في النفس مهزوزه وخايف وهني انا ما نجمش ويقعد يخمم في نفسيته. لا، كل انسان مادام وصل لمستوى باك ديجا هو يعتبر انسان معناها باهي معناها في القرايه وعنده مستوى ذهني جيد. مادام وصل حتى نيفو باك، هو ساعات فما دي كونكور يقولوا كان حاجه بالنيفو باك ديجا سي تري بيان. ثانيا الاولياء ماذا بين يشجعوا اولادهم، يوفروا لهم الهدوء كما حكينا والرياض لو كالم، ويشجعوهم البولم حتى كان يخدموا كذا ومرهقين ديما كلمه طيبه وكلمه معناها بوزيتيف. عمرنا ما نقولوا كلام سيء لولدنا ولا هاك ضعيف ولا هاك ماكش باش تاخذ باك ولا شوف ولاد عمك وشوف ولاد خالك. المقارنات هذه ما حاجناش بها. كذلك توزيع المجهود على الشهر هذا اللي قعد الشهر معناها يلزم شويه نظام شويه وسع بال وتوزيع المجهود بنظام، ويلزم معناها لو روندمون يكون باهي معناها خلال كامل الامتحانات 10 ايام، مش يخدم نهارين ويسلم، لا يخدم نهار الاولاني وينساه كومبليتمون شنو اللي قراه ويخمم في النهار اللي بعده حتى الاخر دقيقه. يلزم الانسان يعني يعمل مجهود، ينجم يجي يتيح كنترول، ربما في الكنترول ينجم حتى عبد ضعيف على الاخر ويتيح كنترول معناها يعاود كنترول في الكنترول ينجح. علاش الانسان يضيع معناها الفرص اللي قدامه؟ ولذلك كل ما هي افكار سلبيه والبارازيتاج ديسبري والافكار اللي تخلي الانسان معناها يضيع على الهدف نتاعو ان اوبجيكتيف كما قالت الاستاذه تبارك الله عليها. ان اوبجيكتيف تحت احنا عندنا اوبجيكتيف، الاوبجيكتيف هو كما قلنا مره اخرى اني نعطي لو ماكسيموم من اللي نعرفه من اللي في مخي. ماكش تعطي ماكسيموم من مخ صاحبك، لكن من مخك انت لازم تعطي لو ماكسيموم. حتى كان جبت 10 ولا 11 ولا 12 معدل في وسط العام سي با ان بروبليم. نجم تجي ان دوفوار سهل بسيط، نجم يكون البروف نتاعك قراك مثلا حاجات صعاب والامتحان يكون اسهل من القرايه نتاعك، ولذلك يلزم نحاولوا باش نعطيو الماكسيموم من اللي في مخنا نحن ويكون عندنا الثقه وميساج. حتى كان ما نجيبش معدل سي با جراف. دكتورنا بربي على ذكر انت حكيت على الخوف وحكيت على كيفاش نتغلبوا على الخوف، اما باش نزيدوا نطمنوا واحد من الاولياء اتصل بينا توا منذ لحظات على 71 844 411 ولي قال بنتي تخاف برشا. اش نجم نقولوا له باش نطمنوه هو ونطمنوا بنته؟ اول حاجه هو ما يلزمش يتاثر، لازم ديما كالم قدامه. قلنا الاخرى كان لازمنا نصطنع الهدوء نصطنعوا الكلام بشوي، نتكلموا قدامها بشوي مش بسرعه، مش يتكلم واحنا نتكلموا معاه. هذا الهدوء. وفي الليل لازم ترقد بالكدا ونحطوا لها فيلم ونحطوا لها مارش ونقولوا ولا تعمل مارش ونقولوا لها راهو الباك معناها انسى الباك، عباره ماكش تعدي في الباك ماهوش مشكل. وقلنا ما البال المره الاخرى اذا كان فريمون عبد انغواس كبيره ياسر معناها نولي نبجلوا الاهم على المهم، ونجموا نعطيوها ادويه، بعض الادويه الخفيفه من الاعشاب ماهيش ادويه، هي عباره كاستيزانه تاخذ من فارماسي، حتى من فارماسي ساعات ولا من الطبيب العام المباشر القريب ينجم يعطيها حاجه مهدئ خفيف. تاخذوا تو في البريود دو ريفيزيون، تاخذوش في فتره الامتحانات، يلزم تاخذوا توا باش ترتاح شويه الخوف نتاعها يمتصك الخوف مده 4-5 ايام الاولانيين تاع الريفيزيون بطبيعتها هي ما عندهاش حاجه معناها اكزيجونس كبيره، ومن بعد كمل الامتحانات نتاعها. وما تاخذوش لي زيكسيتون عقب الليل 8 و9 يشربوا قهوه كذا 5-6 قهاوي يولي قلبه يدق وولي اعصابه يولي يرعش وولي تعملوا التوترات وهو ما يرقد زاده يريكوبير با بيان تو سا سي با بيان. وتقيل كان زم تقيل خاطر كي تاخذ البريك وتاخذ القيلوله تولي تنسى اللي هي معناها في امتحان ضخم يلزمنا معناها شد عصبي ويلزمنا معناها توتر يلزمنا يقظه معناها ولات واحده معناها كاينها اوني با دون اون غير اي اوني با دون اون غير. ترقد تقيل ترتاح تنسى كل شيء على الاقل حتى نص ساعه في النهار. واضح. شكرا لك الدكتور عماد رقيق على الوقت اللي خصصته لنا، شكرا جزيلا لك، ونتقابل ان شاء الله في مواعيد اخرى من راديو باك.
مدام ندى انت باش نوصلوا معك حتى ل 7:30 ونذكر الساده المستمعين التلامذه اللي يسمعوا فينا الكل حتى ل 7:30 نراجعوا اليوم في برنامجنا راديو باك. نراجعوا ماده التصرف. تنجموا تتواصلوا معنا على صفحه الباج فيسبوك نتاع اذاعه شباب راديو جون تونيزي باج اوفيسيال، والا الباج فيسبوك نتاع برنامجنا راديو باك، والا على 71 844 411. راجعين بعد شوي. شكرا لكم اللي تسمعوا فينا الكل، مواصلين في راديو باك حتى ل 7:30. بنذكر انه اليوم قاعدين نراجعوا في ماده التصرف جيستيون باكيكو. اللي عنده سؤال ينجم يطلبنا على 71 844 411، ينجم يكتب الكومنتير نتاعو على الباج اوفيسيال نتاع اذاعه شباب راديو جون تونيزي باج اوفيسيال، والا على الباج نتاع البرنامج راديو باك على الفيسبوك. كلها طرق تنجم توصل صوتكم. اليوم باش تسالوا مدام ندى زغدودي كما قلنا في ماده جيستيون، ماده التصرف. فما سؤال جانا من ضحى ددو، تحب تسالك يا مدام كيفاش تنجم تنظم وقتها في الريفيزيون وليكو، اسكو تحفظ لي سوجي والا تفهم ليكو ولا ليكو جيستيون؟ شو تحكي؟ بون هي ليكو، سالت على ليكو، اما بارامون ليكو رانا البارح حكينا عليها. اما بون نجموا نعطيك حتى او موان نجاوبوك على شطار السؤال نتاعك الاولاني، كيفاش تنجم تنظم وقتها في الريفيزيون. بون حكينا عليه في النص ساعه الاولاني، اما ميساج نعاودوا نقولوا لها شويه بعض النصائح. Alors بالنسبة للريفيزيون في الجيستيون هما les chapitres, c'est sûr, elle sait que les chapitres sont liés. Donc je lui conseille de commencer avec le chapitre approvisionnement, la gestion de l'approvisionnement, puis passer à la production, gestion de la production, puis gestion commerciale, ensuite la gestion des ressources humaines, et enfin terminer par le dernier chapitre qui est le plus consistant, lié à la gestion financière. Mais كيفاش باش تقسم وقتها؟ هي normalement elle prépare les supports de révision avant de commencer la révision. Elle va préparer ses cours, ses fiches, les séries qu'elle va refaire. Je conseille aux élèves de ne pas découvrir de nouveaux exercices pendant la période de révision. Il vaut mieux refaire ce qu'on a déjà vu ensemble, ou elle a la correction toute prête, etc. Donc, donc تنجم تعتمد على les devoirs qu'elle a passés, تنجم تعتمد على les devoirs de bac عندنا toutes les épreuves du bac depuis des années معناتها موجودين في الانترنت، تنجم تخرجهم avec la correction. Il faut apprendre les formules, il faut apprendre il faut comprendre l'interprétation plutôt qu'apprendre, يلزمنا نفهموا l'interprétation de ces formules là. Sinon bon شنو نجم نقول لها معناتها شاكان سا ميثود، راهو ما نجمش انا شاكان سا ميثود. علاش؟ خاطر هو كي نخلط انا البيريود دو ريفيزيون هي تعرف روحها بلوز او موان انهم لي بارتي اللي عندها فيهم دي لاكون qu'elle doit rattraper. Elle commence ديما الريفيزيون ديما تبدا باللي بارتي الصعاب اللي هي في بالها اليوم صعاب، اللي هي ما استوعبتهمش بالكدا au cours de l'année. Donc علاش ديجا ستريس يتنحى، لو فات كونها تتخطى ليتاب هذيك نتاع عندها بارتي مجهمه عليها ما حضرتهاش ولا ماهيش فهمتها au cours de l'année، تبدا بها قول. دونك تبدا بها ترتاح منها، فهمتني؟ ما فيهاش حفاظه جيستيون، ما تعرفش نقول لك تحفظ، لا. علاش؟ خاطر هو سي ان كا باش يجيك ان كا دونتربريز، دونك يلزمها الاناليز السيتواسيون، معناها ماهيش حفاظه، ماهيش حفاظه. باهي خلينا نمشيو التليفون الاولاني اللي جينا من عند اميمه من الكاف. عسلامه يا اميمه. عسلامه. مرحبا. لاباس؟ باكيكو من انا ليسي انت تتكلم فينا، من انا ليسي تقرا؟ ليسي العهد الجديد. هيا باهي خلينا نوجهوا تحيه لبعض الليسيات اللي قاعدين اللي يكلموا فينا دو طون زون طون، وبالطبيعه راهي تحيه كبيره توصل من الاعماق للاطار التربوي الكل والاطار الاداري اللي قاعد في هالايامات يعمل في مجهود كبير باش ينجح الامتحانات تاع البكالوريا، امتحانات وطنيه من اعلى طراز. اميمه معك مدام ندى زغدودي تسمع فيك، شنو هو سؤالك؟ تفضل اميمه. مرحبا. عسلامه. عسلامه. بربي حبيت نسأل الأستاذ تاع أول حاجة أنا راهو خايفة من الباك على الآخر. أول مرة تعديها؟ أي أول مرة. إجا نقول لك نبدأ وآخر مرة باش تعدي إن شاء الله ربي نجحها. حكاية الخوف، أنت باش تعدي في الليسي نتاعك ولا لا؟
باش يعس عليك سورفيون من ليسيك وسورفيون ماهوش من ليسيك وباش يبداو معناتها موفرين لك سوان والعباد الكل هي بيك والعباد الكل تضحك من الصباح معناها tu vas retrouver des conditions plus que favorable باش انت تكون اليس. التراك اللي باش تدخل انت et tu découvres l'épreuve bien sûr tout le monde aura un trac mais bon باش يتعدى راه معناتها dis-toi اللي هو باش يتعدى. انت tu vas prendre la peine مثلا je prends la peine de passer 10 à 15 minutes même plus حتى كان تحب 20 minutes à découvrir l'épreuve معناتها باش تقرا les données نتاعك شعطاك comme annexe شعطاك comme information فهمتني. بعديك tu vas passer au travail à faire باش يكونوا منظم معناتها les données باش يكونوا موجودين في بارتي وحدها الترافاي à faire باش يكون concentré وحده فهمتني. il faut bien lire et relire les questions ما نعديش زاد وقت في سؤال نعدي فيه اكثر من الوقت المطلوب ليه معناها فما عباد نتكونس انا في السؤال الاولاني نقعد نموت فيه ونحيا لا ما يسالش نجم نتعدى للي بعده. لي كيستيون هما يبداو ليي بالدوني ماهمش ليي بالريزولتا فهمتني. دونك هذايا سي ان افونتاج كبير. انت تخاف من كل شيء ولا تخاف من الجيستيون ساعه؟ ماتير دو باز خاص منهم على الاخر. au cours de l'année ça s'est bien passé عندك معناها دي نوت كونفونابل؟ اي سافا. علاش ما باش تخاف؟ قدرة ربي سافا تري تري بيان سباسي. انت باش تعمل اللي عليك والباقي على ربي فهمتني. و tu as tout le temps de tout revoir راهو البريود تبارك الله طويله نتاع الريفيزيون دونك تزيك باش تكمل ما يكفينيش الوقت. لا يكفيك الوقت يكفيك مرتين الوقت كنت تحب تراجع وتعاود تعمل ريفيزيون اخرى يكفيك بقدرة ربي. نحي ستريس ونحي الخوف زايد الخوف هو راهو سي اومان سي نورمال دافوار. ومايمة تسمع فيا انا اخوك كبير واكبر منك وعديت الباك ونعرف دكوا يساجي ما تصوروش ماهوش يغول الباك راه دو ان. ثاني حاجه باش تخاف من الاول ما يصيرش اعطي روحك حتى درجين خوف من الاول خاف على راحتك. عندك 3 سوايع فيه امتحان خاف يا لله خذ درجين 3 سوايع ونص باهي خذ درجين خاف فيهم كيما تحب على راحتك حتى حد ما يقلقك. اما بعد اركح ريض امورك ركز واكيد باش تدخل في الامتحان وتعدي كيما يلزم باهي. ثم برشا يخافوا من انه يقول لك انا قد ما نحفظ قد ما نراجع نحس روحي وكانه صفحه بيضاء ناسي كل شيء. يبقى هذا ما هو الا انطباع راهو تظهر لك اللي انت ناسي كل شيء على خاطر اول ما تخدمك الميموار تلقى كل شيء حاضر. بل بالعكس اذا انت تحس روحك متفكر حاجه سيكو متفكر كان الحاجه هذيك البقيه كليك اسافوار متفكرها ولا لا. دونك ما تخافش وقت تبدا حاسه اللي انت ناسيه حاجه لا راهو بكلها من بعد كله باش يتحرك في الدماغ وباش يتحرك في المخيخ نتاعك وكله باش يمشي في الاتجاه الباهي. تعرف شكون اللي يصير له بلوكاج هكا دو سو جونغ معناتها يفوا على فوي نوار وما يشوف حتى شيء اللي يقلب الريتم نتاعو معناها يجي في بيريود دو ريفيزيون ويحب يولي يسهر لل4 نتاع الصباح وال5 نتاع الصباح يولي يقوم بكري وهو مش مستنسي يقوم بكري. دونك انت تو ليس طون ريتم سهارة ان نسهر نص الليل ونقوم 7. اي عادي هذاك الريتم نتاعك هذا خدمتك هذه او كور دو لاني انت تخدم هك كار طون ريتم فهمتني. بيان سور سا فا اتر ان بوتي بلوس معناتها اكسيليري مي بون تو غار طون ريتم ويلزم اون هيجين دو في زاده معناها مش باش نقتل روحي انا باش لا ناكل لا نشرب باش نجم انا جو ماكسيميز لو طون دو ترافاي لا نخدم شويه ونرتاح شويه ونخرج نعمل مارش شويه ونسمع موزيكا شويه. هذا الكل راهو سا ابيس لكن لابيزمون هذاك الكل يصلح لك بعديك خاطر باش تخلط تعبه انت لنهار الباك هذاك المشكل دخلت فاتيجي بدنك ما عادش يجاوب هذاك المشكل هذاك اللي يصير له بلوكاج. وانت يا اميمه بون ثم حاجه بسيشيك شويه يلزمنا نفيقوا بها راهو ثم تضخيم اكثر من اللازم لامتحان البكالوريا. ان شاء الله باش تاخذ الباك يا اميمه والعام الجاي ان شاء الله باش تكون في فاكولتي والا ايكول سوبيريور ولا اللي هو حتى الدار ساعات معناها نحس اللي ضغط عليهم خاطر هم يكلموني نبدا نبكي يسالش يسامحوك من بعد. اما حبيت نقول لك راك العام الجاي كي باش تبدا في فاكولتي والا في ايكول سوبيريور راك باش كل عام عندك 2 باكات باك في السمستر الاولى وباك في السمستر الثاني يعني تقريبا نفس الحجم راه
دونك ناخذ بس ساعه. اي لا تاخذ بحول باش تاخذ. دونك ما تكبرش، ما تهولش من البكالوريا، ما تعطيهاش حجم اكبر من حجمه. امتحان كبير متفاهمين، وي يفتح البيبان متفاهمين، اما باش تعطيه حاجه اكثر من القيمه نتاعو راهو باش ترجع عليك بالسلب مش بالايجاب. انت الحمد لله وتبارك الله كما كنت تحكي عديت عام كامل لاباس وسافا والاعداد نتاعك باهيه الى حد الان، دونك ما فماش علاش انت اللي يلزمك تعمل عملته، الباقي على ربي وكاو. داكوردو بفضل الله ان شاء الله. ربي معك أميمة بسلامة. نذكركم 71 844 411 كان تحبوا تكونوا كيما أميمة وتتواصلوا معنا في المباشر. نمشي ونرجع للباج اوفيسيال نتاع إذاعة الشباب راديو جون تونيزي، باج اوفيسيال. جانا سؤال من عند وئام عزيزي. انا نفهم جيستيون مي مشكلتي اسكو نخلط توا نعمل لي دوسيي اللي قلت عليهم مدام والا لا، وراني عامله دي فيش نتاع لي فورمول اكها. باهي انت باش تحط لي فورمول لي فيش دونك ils sont répertoriés par chapitre لي فيش هكا ولا لا. دونك باش تبدا باش tu vas décider par exemple غدوه خميس غدوه باش نبدا بجيستيون 8 نقوم 8 نتاع الصباح باش نمد لو شابيتر جيستيون دو لابروفيزيونمون، باش نحط الفيش اللي انت قلت فيها لي فورمول و جو في شوازير شنو هما لي زاكتيفيتي اللي باش تعاودهم انت، شنو هما لي دوفوار كو tu vas refaire sur quelle base tu vas travailler. عندك انال، عندك معناتها دي سيري، دونك tu vas باش تعمل لو تري، تشوف معناتها لي كا اللي يكونوا شاملين اكثر، اللي يكون فيهم بلوس دو كيستيون انتريسانت، فهمتني. دونك وتبدا تخدم على روحك انت اشاك فوا باش تمد الفيشه نتاعك وتقول انا هي الفورمول اللي باش نستعملها في السؤال هذا. ما نعرفش انا نعطي اكزامبل باغ اكزامبل باش تبدا بال tu vas remplir une fiche de stock. Une fiche de stock, tu vas choisir l'exercice, puis tu vas utiliser la méthode du coût unitaire moyen pondéré fin de période. Ben, alors, tu vas calculer le CUMP fin de période, عندك ta formule sur ta fiche, اللي هو stock initial valeur plus la somme des entrées en valeur sur stock initial en quantité plus le total des entrées en quantité. Donc tu vas l'appliquer, formule chiffrée. Tu vas l'utiliser pour la fiche. بعد كده مثلا ينجم يسألك سؤال pour le commentaire، معناها ينجم يقول quel est l'impact de l'utilisation de cette méthode مثلا sur la valorisation des sorties, sur la valorisation du résultat مثلا sur la valorisation de la marge نتاعك، فهمتني. donc وقتها انت selon le cas اللي عندك soit tu vas utiliser le CMUP ولا tu vas utiliser la méthode PEPS ولا tu vas utiliser la méthode DEPS selon le cas انت tu vas commenter، فهمتني. معناها الكومنتير مش باش تحفظوا انت a priori، الكومنتير باش يجي au fur et à mesure des questions qu'on vous pose، فهمتني. وباش انت تنجم تجاوب على السؤال اللي تكون الاجابه كامله يلزم تكون عندك لو ريزولتا اي لو كومنتير. واضح. شكرا لك يا مدام. نمشيو لتليفون اخر. ايمان المطماطي من مطماطه في جبس. عسلام. شحوالك يا ايمان؟ لاباس الحمد لله. سافا ماشيه الامور؟ سافا ماشي. من انا ليسي انت؟ معهد ابن الهيثم. معهد ابن الهيثم في مطماطه جبس. مطماطه مطماطه جبس. بلا نحب نسال البروف اسكو طريقه كي نقرا ايتيود باهي ولا يعني نقرا هو قال لنا باش نقرا كل يوم 3 سوايع ايتيود جيستيون، نجم نقرا يعني ايتيود كل يوم 3 سوايع كل يوم هكا؟ اي علاش 3 سوايع وعلاش ليتود اصلا ما خلطتوش تكملوا البروجرام؟ لا خايفه كان نقرا يعني نضيع المسائل الاخرين. انت عندك دي لاكون معناتها tu sens que tu as besoin معناها de quelqu'un qui t'assiste pour la préparation du bac. لا انا سافا اما يعني مش عارف. انا ننصح معناها التلامذه لو ترافاي اون جروب كو سو سوا ايتود كو سو سوا معناها باش نعيط لصحابي ونقعدوا اون ريفيز انصامبل. باهي مش ما تنجمش نقول لك حاجه خايبه، انت باش تخدم حاجه اون بلوس ما تنجم تكون كان حاجه باهيه سوف كو ما باش نقعد انا الاخر دقيقه اسيستي يا اما بار لو بروف اللي باش يقريني يا اما بار نعمل على اصحابي، فهمتني، اللي باش يفسروا لي. نجم تكون في مرحله اولى معناتها او كور دو لاني نخدموا اون جروب، مي sincèrement pour la période de révision يلزم العبد يعمل على روحه. معناها انت tu vas te découvrir تويكا وباش تعرف انت فاش ناقصه وشنو الحاجات اللي فهمتهم شنو الحاجات اللي مش فهمتهم وتركز عليهم. نجم نلتجئ كوني معناتها حد يعاوني
فهمت. ما فيها باس، فهمت. معناتها مش حاجه حرام هي، اما نعمل على روحي اكثر من اللي نعمل على لو ترافاي دو جروب والا ليتود، فهمتني. وحاجه اخرى ليتود فاش معناها ننصح تلامذه كونهم يليفيت باش نقعد نقرا ايتود الاخر دقيقه اخر درج قبل ما نعدي الباك، نقعد معناتها انا في الشوارع ماشي جاي حتى لين نخلط لي بروف كاو، فهمت. نشد داري شويه ونركز، فهمت، نركز ونجم نخدم مع اصحابي مش مشكل، اما شاكان دو سون كوتي نحط بحذايا عباد معناتها كي سون بوزيتيف هكا، معناتها اللي عندهم انترا يحبوا يقراو، زاد نختارهم اللي يقراو معايا، راهو ما نجيبش نيمبورت كي، نختارهم باش يكون عندي ان بلوس كو سوسوا ليا والا لهم. وتركي نعاود باكيت من 2008 لحتى 2016، يعني الجيستيون هذاك هو نحضر نعاود باكيت الكل من 2008 باش تعاود برشا عليك. نقول اللي عاود انا نقول من 2010 2011 فهمت. هكاك فهمتني. مش الفايده في الكثره برينسيبال اون بليس. انا ننصحك سورتو لي ديرنيير زاني، علاش خاطرش البريزونطاسيون دو ديفوار ا بوكو شونجي، فهمتني. معناها انسيست على لي 5 ديرنيير زاني que ce soit session principale ou la session de contrôle، فهمت. وخرج الكوريجي وما تحشمش كي تغزر للكوريجي، خاطر au contraire الكوريجي هو il va t'orienter، فهمتني. مش تقول لا ما نغزرش، نغزر للكوريجي. انا سامحني مدام هنا انا باش نقاطعك، تغزر للكوريجي وهي قاعده تخدم في الاكزامان والا بعد ما تكمل الاكزامان؟ بعد ما نكمل نصلح مي زيغور ونشوف شنو معناها تحط روحها في لي كونديسيون ديكزامان، تسكر على روحها في البيت كان لازم، والا تخلي التصليح والا نجم نحط حتى كرونومتر معناتها بالضبط. يعني نكمل نخدم الديفوار بعد في الاخر نشوف الكوريجي بيان سور. نجم فور اي مزور اخي، كانوا حلت كي تمبيش باش تشوف الكوريكسيون، كانوا حلت وما تنجمش تتعدى مثلا، فهمت. نحاول نشوف الكوريكسيون مش مشكل، فهمت. ايش نقول لك، سو ني با ان ديفي اون سوا، معناتها هو لو فات كونك باش تخدم انت اخدم كيما كوم تو لو سون، اخدم كوم تو لو سون، وكيما انت مستانسه، انت كان سا سي بيان باسي او كور دو لاني وبروفيتك شيخين عليك و تو ام لا ماتيير، اخدم كيما انت مستانسه تخدم، نو شونج با دو ريتم. هذه نصيحة. إيمان ربي نجحك، ربي معك ان شاء الله. تسمعنا خباير باهي بعد ما تنجح. اوكي ان شاء الله. عايش خويا، عايشك. شكرا لك. نعملوا ترتيح مع الغنايات، نرجعوا بعد شويه. نذكركم مره اخرى تنجموا تتواصلوا معنا على راديو باك باج على الفيسبوك، باج اوفيسيال نتاع اذاعه شباب على الفيسبوك زاده، والا على 71 844 411. راديو باك 71 844 411. ونزيدوا النمرو هذا الباج اوفيسيال نتاع اذاعه شباب راديو جون تونيزي باج اوفيسيال، ونزيدوهم صفحه ثالثه اللي هي راديو باك، صفحه البرنامج نتاعنا على الفيسبوك اللي تنجموا تتواصلوا من خلالهم الكل معنا. 3 وسائل اتصال، تليفون، زوز باجات نتاع فيسبوك. اهلا وسهلا بكم الناس الكل على باج راديو باك. هذا اسمه محمد الخليفي، معناها عدى قبل الباك ونجح ويعطيه الصحة، حب يفيدنا ربما بتجربته. قال اللي يحب يريفز اون جروب، على خاطر المعلومة تبقى وينجم يربح وقت كبير في الريفيزيون. بون هذايا الموقف نتاع سي محمد الخليفي، يعطيه الصحة على لافي نتاعو. اما ماذا بينا اللي يسمعوا فينا اللي بدا اون جروب يكمل اون جروب، اللي بدا وحده يراجع يكمل وحده، خاطر توا التبديله يظل نتاع الميثود دو ريفيزيون تنجم تقلق شويه وتنجم تبعثر شويه الاوراق اللي ديجا هما ماهمش شادين بلايصهم مليح. دونك ماذا بينا الميثود اللي بدينا بها نكملوا بها. نرجع لمدام نادية زغدودي اللي تراجع معنا اليوم مادة التصرف حتى ل7:30. نذكركم انه غدوة يكون الموعد مع مادة اخرى، غدوة الخميس يكون الموعد مع مادة الانجليزية، ونهار الجمعة يكون الموعد مع اللغة الفرنسية. هذا حسب البلانينج الجديد تنجموا تقولوا اللي صلحناها شوية، حورنا فيه بعض المواعيد. اكيد نجموا تلقاوها على باج راديو باك المواعيد كاملة بالنسبة للمواد الكل. باهي مدام، نرجع لمادة التصرف جيستيون. دونك قلنا 5 شابيتر. هما 5 شابيتر. شنو كل شابيتر هكا لي في سايون اللي نجموا اللي يلزم كل تلميذ اللي يكمل المراجعة نتاعو
يلقى روحه مراجع فريمون يقول لك وقت اللي انا نتذكر انه في الشابيتر هذاك فما كذا وكذا وكذا دونك جو مو سون اليز ونجم نعتبر روحي راجعتها وكملت مراجعتها. بالنسبه للشابيتر جيستيون دو لابروفيزيونمون هو فما ان بروميير شابيتر اللي هو كونسوليداسيون ايفالواسيون مي بون avec la révision de la troisième de la deuxième année il compte pas. Sinon donc le deuxième chapitre اللي هو la gestion de l'approvisionnement فيه 3 sections essentielles اللي la gestion comptable des stocks. Donc, on a les 4 méthodes de valorisation des stocks, la méthode CUMP fin de période, la méthode CUMP après chaque entrée, la méthode de PEPS, première entrée, première sortie, la méthode DEPS, dernière entrée, première sortie. Alors, ces 4 méthodes, donc c'est une technique comptable, donc il y en a ensuite, il faut aussi étudier l'impact donc, de l'utilisation de ces méthodes sur les sorties et le résultat. هذه في السيكسيون الاولى. في السيكسيون الثانيه عندنا l'analyse de l'évolution du stock, à savoir donc يلزم التلميذ يتعرف على le taux de rotation de stock ou la vitesse de rotation de stock et la durée de stockage. Plus plus la vitesse de rotation est rapide, la gestion de stock sera meilleure. Et donc la durée de stockage sera moindre, on stockera pendant une durée aqal, et donc on gagnera donc sur les coûts de possession. بالنسبة la troisième section, la gestion prévisionnelle des stocks, donc là c'est l'étude du modèle de Wilson. C'est un modèle donc théorique, mais bon, il va nous servir pour optimiser donc notre gestion de stock, optimiser le coût total d'approvisionnement. Il est composé d'un coût de passation et d'un coût de possession. À part le coût total d'approvisionnement, on peut aussi calculer un coût global. Donc à ajouter au coût total. Le coût total, il est composé d'un coût de possession et d'un coût de passation. Par contre, le coût global, on va ajouter au coût total un coût d'achat. Donc le coût global, le coût d'achat, plus le coût total d'approvisionnement. Le minimum du coût total d'approvisionnement, il va coïncider avec il va permettre une égalité entre le coût de passation et le coût de possession. Avec l'optima qui va nous aider à déterminer un nombre optimal de commandes n étoiles. Les abréviations. التلميذ مستانس ديما باغ اكزومبل ان ايتوال ديتيرميني ان ايتوال تلقى في حتى لي دوفوار اللي احنا نعطيهم ديتيرميني ان ايتوال يجي نهار الباك يقول له ديتيرميني لا كادونس اوبتيمال دابروفيزيونمون ما يعقلهاش تلمون بربي كي تحضروا فو كور اسيي دو حتى جوتي ان كو دوي شنو هي ان ايتوال شو اسمها انت باش تعقلها نهار الباك سينو روح له. هذا بالنسبه للبروميير شابيتر بالنسبه للجيستيون دو لابروفيزيونمون. Ensuite donc le deuxième chapitre اللي هو la gestion de la production. Gestion de la production, elle s'articule autour de 2 méthodes essentielles. On a la méthode des coûts complets, l'analytique, la comptabilité analytique de gestion, calcul du coût d'achat, coût de production, coût de revient, ensuite le résultat analytique. On a la partie du choix des quantités à fabriquer, on fait le plan emploi. Plan emploi, on a un schéma à faire sur le plan emploi. N'oubliez pas donc ce schéma-là, il est très important. En fin de chapitre, on aura le contrôle des coûts, donc la comparaison entre les prévisions et les réalisations, le calcul de l'écart global. La différence entre le coût réel et le coût prévisionnel, là on l'appelle aussi le coût standard, prévu, prévisionnel, standard. هوني زاد جنسيست على خاطر bon vu l'expérience avec les devoirs de bac ou la correction مش ديما يعطيك annexe راهو معناتها l'annexe n'est pas ton droit mon cher élève. معناها ينجم يجيك annexe ينجم ما يجيكش annexe. les exercices مثلا autour de l'écart global مستنسين ديما نخدموا معناتها على ماشين يلزم annexe نعمرو. لا pas nécessairement ينجم يطلب منك تخدم l'écart global من غير annexe. donc يلزمك تكون انت tes formules en tête وتفهم les données نتاعك و tu sais les utiliser. Ou le commentaire, j'insiste encore et encore sur l'interprétation des résultats obtenus. هذه donc قلنا la troisième section. بالنسبة للquatrième section في gestion de la production هو le lot économique. Lot économique هو le modèle de Wilson, mais cette fois-ci on va le voir pour la production et non pas pour l'approvisionnement. La deuxième méthode de calcul des coûts est la méthode des coûts partiels.
اللي هي زاده اسينسيال علاش خاطر باش تدخل لنا زاده في الشابيتر جيستيون كوميرسيال. Le tableau d'analyse du résultat différentiel, la détermination du résultat d'exploitation, du taux de rentabilité. À partir de ce tableau, voilà, de ces données-là, on va calculer un seuil de rentabilité qui peut être, on peut vous le demander en valeur ou en quantité. En valeur, on appelle aussi le chiffre d'affaires critique. Le seuil de rentabilité en quantité, donc c'est le volume des ventes, c'est le volume, oui, c'est ça, le volume des ventes qui va permettre à l'entreprise d'atteindre le seuil de rentabilité, donc d'atteindre un résultat nul, hein, c'est un seuil. Un résultat nul, donc il y a une période de perte ou bas, d'où l'entreprise elle sera dans une période donc, de gain. À part le seuil de rentabilité, vous devez aussi connaître le point mort. Point mort, le nombre de mois nécessaires pour atteindre ce seuil de rentabilité. Le point mort, il y a aussi la marge de sécurité, donc qui est un indicateur très important par rapport à la rentabilité de l'entreprise. دونك هذوما الكل التلميذ نورمالمون شافهم وعاودهم وعاودهم خاطرش لازم يكون متمكن منهم ويلزم يكون حافظهم وحافظ اكوا معناتها يسير. باهي مدام سامحني نقاطعك شويه تويك خاطر عندنا تليفون من عند رانيا وعندنا سؤال من عند منى على الباج فيسبوك. رانيا عسلامه يا رانيا. عسلامه مرحبا. اهلا وسهلا بك. منين تتكلم فينا بن عروس؟ فينا ليسي تقرا في بن عروس؟ في ابو القاسم الشابي. ابو القاسم الشابي. هيا مرحبا يا رانيا، معك مدام ندى زغدوتي. تفضل رانيا. مرحبا مدام. عايشك وبيك. مدام انا راني عامله الثاني معناها الباك. وحبيت نسألك اسكو نورمال معناها نخدم باكيت معناها على كيكه طول معناها مش بالبارتي بالشابيتر هكا نبدا نتبع فيه. طون ميو. وعلى بعد اغزر لي هو قلت لك l'étude de cas باش يجي فيها plusieurs dossiers و chaque dossier il va porter sur une partie du programme معناتها sur un chapitre هكا ولا. انا من الاول كي قلت معناتها au début de la révision bien sûr باش نقرا بالشابيتر ونخدم لي سيري de chaque chapitre. Les devoirs de bac, ce sont des cas de synthèse. Il n'y a pas mieux que de travailler des cas de synthèse. C'est le meilleur des cas, de la meilleure révision que tu puisses faire. كونك تخدم des cas de synthèse. وانت اوتوماتيكمون كي باش تخدم الباك انت ديجا في الانتيتولي من الاول في ليبروف دو باك باش تلقى لو دوسي 1 ابورت على مثلا لابروفيزيونمون، دوسي 2 يفا بورتي دونك انت باش تجبد فيشتك هكا تاع لا برو و tu vas l'utiliser، باش تجبد فيشتك تاع gestion financière et tu vas l'utiliser etc. C'est parfait de faire des devoirs de bac. ما نقصش طول عاد على les devoirs de bac. Il me faut une préparation à l'avance فهمتني. نبدا déjà j'ai assimilé mes cours. J'ai travaillé quelques séries, mais la quantité est importante, c'est la qualité du travail ou la concentration pendant le travail. Oui, je te félicite, bien sûr, il faut. C'est la meilleure révision. رانيا refaire les devoirs de bac. سي سور ان شاء الله السنه ثاني مره تعدي الباك واخر مره باش تعدي الباك خاطر العام الجاي ان شاء الله تكون في واحده من الفاكولتي. ان شاء الله خير. بالتوفيق يا رانيا، بالسلامه، يعطيك الصحه. نكمل مع سؤال من عند منى قبل ما نسمعوا اغنيه ونكملوا بقيه البرنامج نتاع الجيستيون بعد شويه. هذه منى تسال فيك مدام مشكلتها كيف توحل في حاجه تحبس، والا كي تبدا عندها فورمول تحطها قدامها وتبقى تفرج فيها وما نجمتش تفهم لي تابل دي برودكسيون والغوفيان والاشا. باهي لو فات كونه نوحل في سؤال il faut bien lire la question وباش نجم انا je réponds à la question شي لازمني il faut bien lire les données. Le temps que je perds في la lecture des données راهو ce n'est pas ما je perds de temps. Je ne perds pas mon temps en lisant les données, au contraire. Donc j'assimile. نقرا مش نقرا هكاكا وانا تيت اون لير، نقرا كونسونطري باش نعرف انا السؤال اللي سالهولي شنو هما لي دوني كو جو في utiliser pour répondre à cette question là. فهمتني؟ دونك كل سؤال باش يبعثك انت وجينيرالمون ils sont très bien précisés. معناها يقول لك calculer telle ou telle chose, voir annexe A, voir page 3, voir donc déjà هو باش يعطيك un renvoi باش يقول لك شوف راهو الانفورماسيون موجوده في telle ou telle partie. فهمتني؟ alors bien sûr انت يلزم يكون عندك الفورمول نتاعك ويلزم الفورمول نتاعك تكون فاهمتها لشنو تصلح.
فهمتني باش نجم تجاوب على سؤالك. باهي لا قدر انت ما فهمتوش السؤال يا خويا تعد امشي للي بعده، امشي اللي بعده، ما تعطيش اكثر من وقته معناها، خاطر فما برشا يقعدوا في البارتي دوسي يقعد فيه البارتي هذاك الوغ كو هو تلقاه على 2 ولا 3 بوان ويفا غاتي معناها توت ان اكزامان على خاطر البارتي الاولى ما فهمهاش. نجم تتعدى للبارتي الثانيه. وحاجه اخرى كي نتعدى انا للدوسي 2 نجم نلقى ان élément de réponse par rapport au dossier 1. Généralement les dossiers هما liés. مثلا في الدوسي 1 قال لك déterminer un taux de marque ولا un taux de marge ولا le taux de rentabilité. Comparez-le à un objectif, il veut atteindre un taux de rentabilité de 20%. Ou بعد يجيك في الدوسي 2 يقول لك puisque l'entreprise n'a pas atteint ce taux de rentabilité ou elle n'a pas atteint cet objectif, انت déjà معناها attaque un élément de réponse par rapport au premier dossier. ننصحك كونك تقرا مثلا لي بروف ليتود دو كا تقراها جلوبال، تقراها كلها، تقراها دو ا جوسكا زد باش تفهم شنو هو لوبجيكتيف نتاعها وين يحب يوصل بيك. داكور. وما نحبسش ما نوقفش في سؤال ونموت غاديكا، فهمتي؟ واضح. نجم نرجع له بعديك السؤال هذاك ونلقى روحي فهمت. باهي سؤالها قالت على لي كو هكا شنو مش لي كو داشا كو دو برودكسيون دونك لي تابل دو برودكسيون ريفيان ولا تابلو حتى تابل فينانسيير بون ما نعرفش تابل والا كو هي حتى لي تابل ما نعرفش عامله كونفوزيون بوتيتر. بالنسبه خاطر هما الكو داشا والكو دو برودكسيون والكو دو ريفيان ليليف est habitué à les travailler dans un tableau dans un annexe. مش ديما نقول لها نجم يطلب منك تحسب معناها ان كو من غير انكس. alors بالنسبه للكو داشا comment on calcule un coût d'achat? Le coût d'achat c'est le prix d'achat des matières premières plus donc les frais d'approvisionnement. Les frais d'approvisionnement sont composés de frais directs et de frais indirects. Les frais directs sur achat sont donnés, تلقاهم في les données نتاعك. بالنسبة للفrais indirects d'approvisionnement باش تاخذهم الtableau de répartition des charges indirectes اللي هو préétabli à l'avance. normalement تكون انت خدمت un tableau de répartition des charges indirectes باش نجم تخدم le coût d'achat. D'accord. Ensuite donc on va trouver le coût d'achat. On ajoute les stocks initiaux de matières premières pour trouver un coût moyen unitaire pondéré qui va servir à valoriser les sorties des stocks de matières pour passer au calcul du coût de production. Le coût de production des produits finis, bien sûr, fabriqués par l'entreprise, il est composé du coût d'achat des matières consommées, donc les sorties et non pas les entrées. Enfin, ma différence kbira houni, je précise, entre les entrées de matière et les sorties de matière. Les entrées de matière, huma l'achat. Les sorties de matière, les consommations. D'accord. Donc, pour le coût de production, on utilise les consommations. Le coût d'achat des matières consommées, plus donc les frais de fabrication. Qui m'a les frais d'approvisionnement, les frais de fabrication, elles sont composées de frais directs et frais indirects. Les frais directs sont toujours donnés, comme la main-d'œuvre directe par exemple. Les frais indirects, on va les récupérer du tableau de répartition des charges indirectes par la méthode d'imputation, bien sûr. Il déjà le coût de l'unité d'œuvre pour pouvoir donc calculer ce coût de production. Ensuite, le coût de revient, donc le coût de revient des produits finis vendus, donc des sorties, et non pas des entrées. Kif le produit fini, fama des entrées ou fama des sorties. Les entrées, il y a la quantité produite. Les sorties, on a les quantités vendues. Donc, quand on va calculer un coût de revient, on va s'intéresser à nos quantités vendues. Le coût de revient, il est composé donc de mon coût de production des unités vendues, plus donc les frais de distribution, les huma kif composés de frais directs et de frais indirects. Pour les frais directs, données, commissions, masanan, et les frais indirects, le tableau de répartition des charges indirectes. Donc c'est une méthode, c'est la gestion analytique. Il suffit de travailler 2 exercices différents pour pouvoir l'assimiler. Voilà. قالت هي تابل ما نعرفش كان ما نعرفش اسكو تقصد تابل ولا تابلو ميساج كانت نجم تجاوبها جاوبها. Alors les tables financières, ça c'est autre chose. Les tables financières, c'est dans le cadre de la gestion financière. Table financière, on a 5 tables financières. On a la table 1 qui sert à capitaliser un seul capital, donc qui sert à calculer la valeur acquise d'un seul capital. التابلو هي تابلو finalement. تابلو اي بي تحب نكمل نحكي لها؟ كمل نحكي bien sûr. Alors, on a 5 tables financières qui vont nous aider pour calculer différentes grandeurs donc de gestion financière. On a la table 1 اللي هي Cn égale C0 fois 1 plus I puissance n.
Donc 1 plus i puissance n est la valeur de la table 1. Elle sert, donc Cn, c'est la valeur acquise d'un capital C0 après n années. Bien sûr, en tenant compte d'un taux d'intérêt composé petit i. D'accord. La table 2, elle va nous servir aussi à calculer une valeur acquise, mais cette fois-ci, Vn est petit a, donc le placement qu'on a effectué, fois 1 plus i puissance n moins 1 sur i, 1 plus i puissance n moins 1 sur i, la table 3, je parle de la table 3, hein, table 1 ou table 3, elles servent toutes les deux à calculer donc une valeur acquise. Vn, donc a fois la table 3, pour calculer la valeur acquise d'une série de placements, les placements sont constants. D'accord. La table 2, la table 4 vont nous servir pour actualiser les cash flows dans le cadre du calcul de la valeur actualisée nette, hein, la vanne. Si les cash flows sont constants, donc on va utiliser la table 4. Si les cash flows sont variables, on va utiliser la table 2, 1 plus i puissance moins n. D'accord. La table 5 a une seule utilisation. Le calcul de l'annuité constante dans le cadre de l'emprunt remboursable par annuité constante, petit a, il y a V0 fois la table 5. هذوما normalement les 5 tables اللي كي نحكيو على التابلو تابلو كيما صلحت هي تابلو اللي حكيته انا بكري اما مش ديما يجي تابلو. علاش انا قلت لها الكو داشا والكو دو برودكسيون والكو دو ريفيان هنا مش لازم يكون تابلو، معناها نجم يطلب منك تحسب ان كو من غير انكس من غير تابلو. خلينا نسمع اغنيه نرتحوا بها ومن بعد نكملوا ديرنيير ليني دوات قبل الاخبار نتاع 7:30. نذكركم 71 844 411 اخر توفيسع والا لي باج فيسبوك نتاعنا راديو جون تونيزي باج اوفيسيال والا راديو باك. كما زلت لنا تقريبا 8 دقائق 9 دقائق على نهايه الحصه نتاع المراجعه نتاع اليوم. نراجعوا في الجيستيون للباك ايكو بيان سور. فما ضحى ددو مدام سالتك بكري وعاودت سالت مره اخرى قالت وقت واحد ما يفهمش سؤال ويكون ديبوندون معناها مع لي كيستيون الاخرين ايش يعمل؟ بون ديبوندون من لي كيستيون الاخرين جينيرالمون لي كيستيون ماهمش ديبوندون. لي كيستيون ديبوندونت من شنو؟ باللي دوني. فهمتني؟ معناها نجم تتعدى على دوزيام كيستيون، بون ينجم يكون بيان سور نجم تاخذ مربوطين ببعضهم، تو باس دو كيستيون وتتعدى للتروازيام. فهمتني؟ مي امبوسيبل باش يكونوا توت لي كيستيون ليي في بعض. فهمتني؟ بون اون تيان كونت زاد في الكوريكسيون بالديمارش راه معناها نجم نكون انا ما جاوبتش على سؤال، اما في السؤال اللي بعده استعملت معناها لو ريزولتا فو كو جي تروفي في البروميير كيستيون اون تيان كونت دو لا ديمارش او بير دي كا. هذا نحكي لك، اما تنجم تكون هي بعد كي تكمل تتعدى الدوسي اللي بعد ولا تتعدى الكيستيون اللي بعدها تفهم الكيستيون الاولى. معناها يفو با ساغيتي لا، ما يلزمش تكون تقف السؤال الاول كهو تتعدى تشوف حل. باهي ضحى زاد تسال كيفاش نجم تفرق بين سيري دانويتي فان بيريود و ديبي دو بيريود؟ Alors pourquoi ce problème؟ علاش هي تحب تفرق بيناتهم؟ احنا نورمالمون les annuités sont de fin de période. On n'aborde pas ce problème-là معناها في البروجرام تاعنا. ما بالكش من بروجرام قديم على باك قديمه شويه. يمكن هي تعتمد على باك قديمه، اما شنو انا نقول لها باغ اكزومبل عندك اون سيري دانويتي كونستانت que tu veux retrouver leur valeur acquise par مثلا 3 annuités. La première elle est versée au 31/12/n. La deuxième au 31/12/n plus 1, la troisième au 31/12/n plus 2. هذوما des annuités. Donc أنا ما نقولش la fin de période, le début de période. En n 31/12 on a versé une annuité, n plus 1 une seconde annuité, en n plus 2 une troisième annuité. Elles sont égales. Je cherche leur valeur acquise. Quand? Alors la formule Vn اللي هي petit a l'annuité multipliée par la table 3 1 plus i puissance n moins 1 sur i. Qu'est-ce qu'elle va me donner? Elle va me donner la valeur de ces 3 annuités-là, de ces 3 placements, à la date du dernier versement. بالنسبة لينا في l'exemple que je viens de donner, la date du dernier versement est le 31/12 n plus 2. كان انت حاجتك بالvaleur acquise au 31/12 n plus 2. Donc il suffit de multiplier petit a fois la table 3, 1 plus i puissance 3 placements, hein, c'est le nombre de placements n, moins 1 sur i. كان انت حاجتك بها une année plus tard au 31/12 n plus 3. باش تعمل انت تعمل petit a fois la table 3 puissance donc le nombre d'années de placement اللي هي 3 وتزيد tu la multiplies par la table 1 1 plus i puissance une année en avant.
كان حاجتك باش تزيد تقدمها عامين اخرين بارابور ا ان بلس 2 tu multiplies petit a fois la table 3 puissance 3 placements fois 1 plus i puissance 2 خاطر انت باش تزيد تقدم عامين اخرين بارابور à la date du dernier versement. اما il faut pas poser le problème fin de période ولا début de période peu importe. باهي سموحه تسال وين تنجم تلقى الحصه نتاع امس نتاع الايكونومي ان شاء الله بيانتو تلقاها في الباج نتاع راديو باك، تلقى التسجيل كامل نتاع حصه البارح. نمشي اليسرى يسرى اسرع هكا كان نطق صحيح ولا نمشي لسماح سموحه قالت عندها مشكله في الفرنسي، مشكله نتاع فرنسي يعني ما elle ne maîtrise pas très bien la langue française donc شنجم بالنسبه للجيستيون مش باش نطلبوا منك تكون معناها موليير. هو كومنتير معناتها tu vas te suffire à rédiger une phrase sujet verbe complément باش تقول عشان la rotation s'est accélérée ولا la rotation s'est détériorée. On est arrivé à accepter même les flèches راهو معناتها في الكوريكسيون باش تحط لي فلاش طالعه الفوق معناها اوغمونتاسيون فلاش هابطه اللوطه معناتها ديمينيسيون ماهيش ديسيرتاسيون انت باش تخدمها معناتها الكومنتير ما تخافش منه خاطر on vous demande pas une dissertation on vous demande de décrire c'est une description même pas باش تدخل انت في le pourquoi des choses c'est une description de ce qui se passe par rapport au secteur. Qu'est-ce que tu remarques? C'est plus élevé que le secteur ou elle est dans la moyenne sectorielle ou elle est moins élevée que le secteur, et par rapport à l'activité de l'entreprise en N-1 est-ce que ce ratio ou cet élément là a augmenté ou il a diminué? C'est tout ce qu'on vous demande. مش analyse كبيره معناها ولا فرنسي كبير باش نستعملوه. باهي وبالنسبه لسامح سموحه عندها اشكاليه نتاع الحفيظه نتاع لي فورمول في 30 ثانيه باش نعمل احفظ انت ديجا كان فهمتها باش تلقى روحك حافظتهم باش تلقى روحك تنجم tu peux même les déduire فهمتني. من بون ما خلطناش الغاديك احنا نقولوا pour un élève moyen احفظ معناها شد انت الفورمول اكتبها 10 مرات. هو كان جيت au cours de l'année خدمت par exemple 3 exercices مثلا مع الروتاسيون دي ستوك راهو لي دو فورمول نتاع الروتاسيون اللي الكوفيسيون دو روتاسيون او durée moyenne de stockage راني شديتها rien que le fait de les écrire 3 fois. اكتبهم وعاود اكتبهم حتى اللي نشدهم في راسك. باهي للي سالوا ربما على تقسيم الوقت ينجموا يرجعوا للتسجيل نتاع ليميسيون هذه ان شاء الله وقت اللي يلقاوها على الباج راديو باك ويعاودوا يسمعوا البارتي اللي حكينا فيها على تقسيم الوقت. ما نجموش نعاودوا نحكيوا مره اخرى على نفس الموضوع بالذات دقيقه تقريبا على نهايه البرنامج. مدام في 30 ثانيه alors les 3 derniers لا مش في لي 3 derniers شابيتر معناها في كلمتين شي نجموا ننصحوا في هالجمعه في هالجمعات اللي بقاو بيريود ريفيزيون شنو نجموا خاطر مازال عندنا تليفون. Donc essayez de travailler de garder votre rythme de travail, ne vous encombrez pas trop, اخدموا حاجات اللي ديجا خدمتهم قبل حاجات corriger pour simplifier les choses, apprenez vos formules et vos commentaires, essayez d'apprendre les commentaires ونهار الباك بربي lisez bien l'énoncé راهو la réponse se trouve dans l'énoncé même. باهي مادام سالتك من الاول قلت لك صعيبه مع لي زيليف نتاعك ولا لا؟ صعيبه في القرايه ما تذكرش شي شويه من التلامذه نتاعك؟ نتذكر برشا شكون اللي تعدى منهم على يديك هكا وقريتوا؟ بيان سور باهي حط معك الكاسك اسمع معنا السيد اللي باش يتدخل تويك. عسلامة مرحبا لاباس الحمد لله. نخليك تقدم روحك انا نعرف الاسم واللقب اما ما يسالش. الو عسلامة شكون مدام ناديه؟ اي لاباس عليك؟ الحمد لله صحة بخير الحمد لله. شكون معايا؟ هذه سيربريز هذه مدام ناديه. ايوا هذه ريت قرا عندك دي 2005 حبيت نعمل لك جران ريميرسيمون بالحق. اعطيني اسمك عاده باش نتذكرك انا. نبدا بالبي من غير سسبانس راه ما بقاش برشا وقت يا بي. مدام ناديه معك ابو بكر قاضوم. حبيت نعمل لك جران ريميرسيمون وان شاء الله يا ربي يعطيك على خد قلبك. مرحبا عايشك سي جونتي. واللي عملته معنا احنا كلمتك في مرسى سعاده الناس كلك راهو نشكروك شكر كبير ياسر. ميرسي بوكو سي جونتي صافي بليزير. عايشك صافي بليزير. شكرا لك ابو بكر يعطيك الصحه على الجيست هذا. من اول حصه راهو اتصل بينا على الباج فيسبوك وخلى النمرو نتاعو وقال نحب نكلمها باش نوصلها الميساج هذايا. خليناها
هكا تليفون سوربريز لاخر الحصه. Ça fait plaisir والله والreconnaissance des élèves elle fait vraiment plaisir. يعطيك الصحة مدام. كانت هذه حصة الجيستيون نتاع اليوم، إن شاء الله استفدتوا منها كما قلنا تنجموا تلقاوها إن شاء الله في الأيام القادمة على راديو باك. مجموعة من حصص المراجعة مع أساتذة في مختلف المواد. راديو باك موعدكم السنوي للاستعداد للبكالوريا. راديو باك. راديو باك